السلام عليكم البنات. غنبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم غنقدم لكم وصفة اللي كتجي في الصيف بنينة وسهلة في التحضير وفي التقديم، واللي هي عبارة عن سلطة بالخضار مشكلة وقطبان ديال لادان أو بروشيت ديال لادان مشرملين، كيجيو بنينين ولذاذين وسهلين في التحضير وما كيحتاجش الوقت بزاف باش نحضروا هذه الوصفة هذه، ونتمنى تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم وتقدموها زعما بطريقه ديالكم نتوما، وتبقاو تقدموها بطريقه ديالي انا اللي عجبكم. ولكم مقادير الوصفه. نحتاجو لادند، شحال ما بغيتو ديال لادند الكميه اللي عندكم. انا عندي تقريبا نص كيلو ديال لادند مقطع طراف صغار ومرقد، كان مرقد في الخل والحامض، وكتخليه مرقد شويه كيتحيد ليه ديك الزفوريه، وديك الساعه كتصفيه كيجي على هذا الشكل هذا. وكنحتاجو معاه عصير نص حامضه، كنحتاجو معاه قزبر معدنوس مقطع رقيق، وعندنا نص ديال البصله مشلضه او بصله صغيره مشلضه، وعندنا العطريه على هذا الشكل هذا. كاين البزار، كاين معلقه صغيره ديال البزار، معلقه ما كعمرش معلقه صغيره ما عمرش ديال الملحه، ومعلقه صغيره ما عمرش ديال السكرجبير، ومعلقه صغيره ما عمرش ديال الخرقوم، والتحميره معلقه صغيره ما عمرش. وعندنا الخل كاختياري، يعني غدير واحد النقيطه ديال الخل وجوج معالق كبار ديال زيت العود. ودابا غنتقلوا المرحله التاليه، يعني نرقدوا هاد سميتو لادند، نرقدوا في هاد العطريه هذه ونخليوه مده نص ساعه. ومن بعد دابا ننتقلوا المرحله التاليه باش نوريكم كيفاش كنرقدوا. نحطوا العدم ديالنا العدند اللي قطعنا طريفات، وغنضيفوا ليه البصله مشلطه، وغنضيفوا ليه المعدنوس رقيق مقطع رقيق بحال هذا الشكل هذا، وغنضيفوا ليه عصير ديال الحامضه، وغنضيفوا ليه العطريه ديالنا اللي كاينه في التبصيل، وغنديروها كلها في سميتو مع لادند، وغنضيفوا ليها زيت العود او الزيت بلديه، ونضيفوا ليها قطرات من الخل، ونخلطوا المكونات ديالنا مزيان ونخليهم يترقدوا على الاقل نص ساعه على الاقل، وإلا بغيتي كثر احسن كثر. تقدر ترقديهم ليله كامله او لا 3 سوايع على حسب الوقت ديالك اللي غتديري فيه تحطي فيه الاكله ديالك. ونخلطوهم مزيان على الشكل هذا وخليهم يرتاحوا مزيان بحال اللي قلنا. انا نخليهم نص ساعه فقط. ودابا غنمشي معكم باش نحضروا معكم مقادير ديال السلطه اللي غنحضروها كمرافقه للادند بروشيت ديال لادند او قطبه ديال لادند. وغنمشيو غنوريكم مقادير اللي غنديروا في السلطه ديالنا الاولى، السلطه البارده ديال الخضار اللي كتقدم مع البروشيت، يعني مع القطبان ديال اللادان غنجيو مرافق معاها. كنحط دابا نديرو سلطه ديال الرز، ومن بعد ننتقلوا سلطه ديال الخضار، وديك الساعه نقدموها في تبصيل واحد بحال الجرده كتكون الشكل ديالها. دابا غنبداو المقادير ديال الرز، سلطه ديال الرز. نشدو الرز بهذا الشكل هذا. الرز سلقناه في الماء طايب على شويه زيت العود شويه الملحه، سلقاه مزيان، سلق واحد القيس ديال الغيطه ديال الرز تقريبا نص ساعه ساعه الا ربع. وديك الساعه درنا ديال الرز شويه ديال خيزو مقطع طريفات صغار. وديك الساعه الميطا صفيناه ودرناه على هذا الشكل هذا، صفيناه ودرناه هنايا في السبيره. وغنضيفو معاه شويه ديال الثوم الزيت مصفي، وغنزيدو معاه المايس، غنديرو شويه غنزينو به، وغنخلطو معاه شويه مايونيز وشويه زيت العود، وشويه ديال الخل وشويه ديال العطريه اللي هي الملحه والبزار وشويه ديال الكمون. غنخلطو مع الرز. هذه السلطه ديال الرز. ومن بعد غنوريكم الطريقه ديال تحضير السلطه ديال الخضار اللي هي درنا فيها البربه، غنديرو فيها البربه وغنديرو فيها البطاطا وغنديرو فيها الخيار مقطع دواور، وغندير فيها الرز خيزو محكوك
ما طايبش تقدر طيبوه تسلقوه تقطعو اطراف بحال هادي بحال البطاطا، تبقى تخليوه هكا صايم. ومطيشه صغيره نقطعوها على نص حتى هي ونديرو ليها العطريه ديالها، والخس بطبيعه الحال، وشويه ديال الربيع المعدنوس، ضروري المعدنوس. ودابا نبداو الطريقه ديال التحضير ديال السلطه ديال الرز اللي غتجي هي الاولى، عاد نضيفو عليها السلطه ديال الهاد، نزيدو دابا غنديرو الثوم ديالنا. الثوم هذا الثوم غنديروه في السلطه ديال الرز، هاد هنا نديروها هنا ثوم، علبه ديال الثوم والزيت نصفي، ديري علبه او جوج علبات اللي عندكم. غنزيدو عليه شويه ديال المايس او الذره معلب، نص ديال الكميه نسخو ونزينو به، غنخطو على جنب. وغنزيدو عليه شويه ديال الملحه، شويه ديال الملحه هكذا، عينيك مزيانه شويه ديال الملحه هنا، الملحه، شويه ديال البزار، شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، نديروه في الرز هكا، وغنديروه حتى على جنب. وغنزيدو عليه شويه ديال زيت العود على الشكل هكا، معلقه تقريبا، معلقه ونص ولا جوج معالق. وغنزيدو عليها شويه ديال الخل ابيض، شويه ديال الخل هكذا. وغنزيدو عليها شويه ديال مايونيز، كلشي كيعرف مايونيز كيما عندكم، كاين ديال القرعه ولا ديال هذاك كتستعملو. غنديرو معاه شويه وغنخلطو كلشي، ما نديروش بزاف، غنديرو غير شويه وغنخلطو معاه كلشي. نديرو واحد كميه صغيره على هذا الشكل هذا هكذا، على هذا الشكل هذا. ونخلطو هاد المكونات مزيان بالمعلقه، نخلطوها كامله المكونات مزيان، ونحطوها تبرد ترتاح بما نوجدو سلطه اخرى. دابا نخلطوها مزيان على هذا الشكل هذا، تذوقوها على حسب الملحه، الا كانت خاصها الملحه غتزيدوا ليها الملحه، ولا خاصها شي البزه غتزيدوا لها البزه حسب نتوما. انا كنكتشف فيها. وما نساوش شويه ديال المعدنوس، انا نسيتو شويه، انا ضفتو في الاخير، غنضيف ليه شويه كتزيين فقط، يعني كتعطيه ديكور صافي. نخلطو معاه هكذا على هذا الشكل هذا. تقدر ديريها مطيشه، تقدر ديري معاها مطيشه مقطعه اطراف صغار، تقدر تضيفوا معاها الفلفله حلوه مشويه وغتقطعوا اطراف وتزيدوا معاها، تقدر معاها الجلبانه، نزيدوا معاها الجلبانه اولا بطاطا مسلوقه مقطعه طريفات، يعني نتوما الموجود عندكم في الدار. انا الموجود عندي درتو معاه، نتوما الموجود عندكم غديروه، غتخلطوه ونخليوه يرتاح. وديك الساعه غنحضروا دابا ننتقلوا للتحضير ديال السلطه ديال الخضر. ننتقلوا للتحضير هذه، نخليوها دابا تبرد وننتقلوا للتحضير سلطه الخضر. الطريقه ديال التحضير ديال سلطه ديال الخضر، دابا الخضر غنتبلوها التتبيله ديالها ونخلطوها ونديروها حتى هي، عاد نديروها في الطبسيل الكبير. دابا غنديرو التتبيله ديالنا البطاطا، غنديرو مقطعه على حسب مسلوقه ومقطعه اطراف، وكندير فيها شويه ديال المعدنوس، وكنزيدو عليها شويه ديال الزيت العود هكذا على هذا الشكل هذا، الزيت العود، زيت العود، وكنزيدو عليها شويه ديال الملحه، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، ونخلطوها مزيان بمعلقه هكذا على حسب هكذا معلقه. ونديرو شويه ديال الخل حتى هو، نديرو شويه هنا ونخلطو هكذا، نخلطوها هكذا، نخلطوها هكذا مزيان، نحطوها معلقه ونحطوها بيديكم هكذا. هذه نديرو ليها التتبيله البربه اللي سلقناها في الماء وقطعناها طريفات على هذا الشكل هذا. غنضيفوه ليها شويه ديال المعدنوس على الشكل هذا، نديروه هنايا، نديرو مع البربه، ونديرو معاها شويه ديال البزار
على هذا الشكل هذا، وشويه ديال الكمون وشويه ديال الملحه، ونديرو شويه معها الزيت العود صافي، وشويه ديال الخل ونخلطوها ونرجعو معاكم نوريكم الطريقه ديال التزيين نفسها. غنديرو شي كامل نفس التتبيله، غنديروها نفس التتبيله، غنديرو في كلشي. الرز المطيشه ما مطيباش، الخبز ما طايبش، والخيار ما طايبش، طايب غير البطاطا والبابا اللي طايبين. لان التتبيله نفس التتبيله غنديرو معاهم، ونرجعو من بعد نشوفوا طريقه التزيين والتقديم. من بعد ما خلطنا الرز، خلطنا مزيان قديناه، غنمركو عليه مزيان بحال هكذا، نمركو عليه مزيان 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 باش يشد الفورمه، باش يسهل ملي نقلبوه يجي ساهل لينا نقلبوه، ما يتخسرليناش الديكور ديالو، باش يجينا الديكور ديالو مزيان مزيان المعسل مزيان هكا، ونقلبوه نشدو الطبسيل هكا اللي غتحط في الطبسيل كبيره هكذا، وقلبوها على هذا الشكل هذا. على هذا الشكل هذا كما شفتوا، على هذا الشكل هذا نشدوها هكا في الطبسيل على هذا الشكل هذا كما شفتوا معنا، على هذا الشكل كتجي. ونزيقوا الطبسيل ديالنا بالخس هكا، بالخس باش كتجي بحال الجرده، باش كتفتح لك الشهيه ديال الماكله، كتشوف الخضوريه وتشوف الالوان كتفتح لك الشهيه ديال الماكله. دابا غنديرو ملي حطينا الرز، دابا غنزينوها بالخضار في الجناب. انا غنزينها عشوائيه، يعني كل واحد الطريقه ديالو. ما خلطنا الرز، خلطنا الخضر، كلشي العطيه ديالها غنزينو. غنديرو شويه هنا شويه هنا، نديرو شويه هنا، غنقرب لكم باش تشوفوا معايا مزيان هكذا. نديرو شويه هنا وشويه العكس ديالو هنا، عرفتي نديرو شويه عاوتاني هنا. تبعوا معايا هكا الطريقه هذه، انا غنزينو بهذه الطريقه هذه. نتوما كتختلف كل واحد الطريقه ديالو والتزيين ديالو الذوق ديالو. المهم انه هو المضمون هو الخضار، اننا ناكلو الخضار مع البروشيت مع القطبان باش تجي مرافقه لها. ما يمكنش تاكل البروشيت بوحدهم بلا السلطه كتفتح الشهيه الماكله. ديروا بحال هكا، شوفوا معايا البطاطا هنا والبطاطا هنا والبطاطا هنا والبطاطا هنا، قسموها على الشكل هذا. نتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه، تجربوا هاد الطريقه هذه ساهله. ونديرو البابا ديالنا اللي سلقناها ودرنا لها عطينا داك الشيء، نديرو الجنب ديالو، نديرو شويه هنا هنا وشويه هنا. شوفوا معايا بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، بهاد الطريقه هذه. نديرو جوج جهات صافي فقط. صافي بدينا باش نديرو هنا بهاد الشكل هذا. نضرب عليكم الضوء حيت الاضاءه كاينش اضاءه مزيان. نحيدوها، نغسلو يدينا من البرده ونكملو التتمه ديال التزيين. درنا التقديم ديالها على الشكل هذا، مثل البربه هنا ومايس، درت شويه مايس من هنا، مطيشه من هنا، مطيشه من هنا. ودابا غندير فيها الخيار من هنا، الخيار كتجي دايره عليها الخيار هكا على الشكل هذا، داير هكا بحدا الرز، كيكون داير عليه كامل الرز على هذا الشكل هذا. قدريها فرماج مربعات هكذا، مربع شرائح تزينو بها. غنديرو مطيشه تزيين على هذا الشكل هذا.
الشكل هذا مطيشه تزيين على الشكل هذا زيناه الشكل جا الديكور ديالو على هذا الشكل هذا. نحيدو الماء ديالنا نحيدو هذا الشيء كتجي على هذا الشكل هذا كتجي على هذا الشكل هذا. السلطه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. نوريها لكم عن قرب شتيها على الشكل هذا. تقدر دير مايونيز من الفوق كدور عليها مايونيز. تقدر نخلي حتى الاخر ديرو كيجي على الشكل هذا. الطريقه ديالنا ديال دابا نخليو السلطه ديالنا تبرد بما وجدنا بروشيت ديال لادانت اللي غتجي مرافقه للسلطه ديالنا او القطبان ديالنا. غنعمروهم على هذا الشكل هذا. نديرو مطيشه سويت نديرو معاها هذا سميتو القطبان ديالنا اللحم ديالنا لادان ديالنا على هذا الشكل هذا. نقرب لكم تشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالها. نشوف الشكل ديالها على هذا الشكل هذا. نعمرو الاول والثاني على هذا الشكل هذا. نديرو فلفله حلوه الوان ومطيشه وسميتو ولادان صابونه على هذا الشكل هذا. نديرو معكم الثاني مطيشه. نديرو قطبان لادان ديالنا هكذا. نديرو مازال لادان. نديرو مازال فوق منه فلفله حلوه حمراء او صفراء او خضراء كاضافه فقط. يعني تقدر ديروها تقدر ديروهاش ديرو غير لادان فقط صافي على الشكل هذا. ودابا نرجعو معكم من بعد نعمروهم كامل. نرجعو معكم نوريكم الطريقه كيفاش جاو اللي عمرناهم كيفاش الشكل ديالو. البروشيت ديالنا على هذا الشكل هذا كما شفتوا مطيشه ودرنا الفلفله حلوه ودرنا حمراء وصفراء ودرناهم هذا الشكل هذا على هذا الشكل هذا كما شفتوا الشيء على هذا الشكل كيجي. تقدر عمرتهم انا في ديال العويدات. تقدر تعمروا ديال الحديد هذوك اللي كنديروا فيهم اللحم في العيد. طبعا ديال الحديد انا غنطيبهم هكا على هذا الشكل هذا جا. ودابا غنطيبوهم فوق الفاخر ومن بعد نرجعو معكم. من بعد ما طابوا نرجعو معكم نوريكم الطريقه ديال الطياب ديالها الطريقه ديال التقديم. ودابا نحطو لادانت ديالنا كيطيب فوق الفاخر على مهلو ونبقى نقلبو حتى يطيب لينا ويتساوي يعني يتقاد في الطياب ديالو. وديك الساعه نحطوه مع سلطه ديالنا بالصحه والراحه. ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم بهذه الوصفه وتجربوها وتردوا عليا في الكومنتات ديالكم. ودابا نرجعو من بعد ما يطيبوا نوريكم طريقه التقديم في الطبق والتزيين. البروشيت ديالنا او القطبان ديال لادان ديالنا طابوا. من بعد ما طابوا كيجيو رائعين. يا سلام الريحه ما نقول لكمش. وهذا الطبق ديال سلطه هو اللي كيجي مرافق معاه على هذا الشكل هذا. من بعد ما برد كيجي على هذا الشكل هذا. نتمنى تعجبكم وبالصحه والراحه.